بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث صل على محمد وآله خلصنا من النار يا رب. يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك باسمك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا مقيم يا عظيم يا غريم يا عليم يا حليم يا حكيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا سيد السادات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات يا معطي المسألات يا قابل التوبات يا سامع الأصوات يا عالم الخفيات يا دافع البليات. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا خير الغافرين يا خير الفاتحين يا خير الناصرين يا خير الحاكمين يا خير الرازقين يا خير الوارثين يا خير الحامدين يا خير الذاكرين يا خير المنزلين يا خير المحسنين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من له العزة والجمال يا من له القدرة والكمال يا من له الملك والجلال يا من هو الكبير المتعال يا منشأ السحاب الثقال يا من هو شديد المهال يا من هو سريع الحساب يا من هو شديد العقاب يا من عنده حسن الثواب يا من عنده الكتاب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من تواضع كل شيء لعظمته يا من استسلم كل شيء لقدرته
يا من ذل كل شيء لعزته يا من خضع كل شيء لهيبته يا من انقاد كل شيء من خشيته يا من تشققت الجبال من مخافته يا من غامت السماوات بأمره يا من استقرت الأرضون بإذنه يا من يسبح الرعد بحمده يا من لا يعتدي على أهل مملكته سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا غافر الخطايا يا كاشف البلايا يا منتهى الرجايا يا مجزل العطايا يا واهب الهدايا يا رازق البرايا يا غاضي المنايا يا سامع الشكايا يا باعث البرايا يا مطلق الأسارى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا الحمد والثناء يا ذا الفخر والبهاء يا ذا المجد والثناء يا ذا العهد والوفاء يا ذا العفو والرضا يا ذا المن والعطاء يا ذا الفصل والغضاء يا ذا العز والبقاء يا ذا الجود والسخاء يا ذا الآلاء والنعماء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع يا صانع يا نافع يا سامع يا جامع يا شافع يا باسع يا موسى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب منم که عمری در اشتباهم منم که عمری در اشتباهم مرانم از در که بی پناهم مرانم از در که بی پناهم بیا بگذر تو از گناهم الهی یا صانع كل مسموع یا خالق كل مخلوق یا رازق كل مرزوق یا مالک كل مملوک یا کاشف كل مکروه یا فارج كل محموم یا رائم كل مرحوم یا ناصر كل مخذوم یا ساتر كل معیوب یا ملجأ كل متروک سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب
يا عدتي عند شدتي، يا رجائي عند مصيبتي، يا مونسي عند وحشتي، يا صاحبي عند غربتي، يا ولي عند نعمتي، يا غياثي عند كربتي، يا دليلي عند حيرتي، يا غنائي عند افتقاري، يا ملجئي عند اضطراري، يا معيني عند مفزعي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا علام الغيوب، يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، يا كاشف الكروب، يا مغلب القلوب، يا طبيب القلوب، يا منور القلوب، يا أنيس القلوب، يا مفرج الهموم، يا منفس الغموم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل، يا وكيل يا كفيل، يا دليل يا غبيل، يا مديل يا منيل، يا مغيل يا مهيل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا دليل المتعيرين، يا قياس المستغيثين، يا صريخ المستصرخين، يا جار المستجيرين، يا أمان الخائفين، يا عون المؤمنين، يا راغم المساكين، يا ملجأ العاصين، يا غافر المذنبين، يا مجيب دعوة المضطرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا ذا الجود والإحسان، يا ذا الفضل والامتنان، يا ذا الأمن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، يا ذا الحكمة والبيان، يا ذا الرحمة والرضوان، يا ذا الحجة والبرهان، يا ذا العظمة والسلطان، يا ذا الرأفة والمستعان، يا ذا العفو والغفران. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من هو رب كل شيء، يا من هو إله كل شيء، يا من هو خالق كل شيء، يا من هو صانع كل شيء، يا من هو قبل كل شيء، يا من هو بعد كل شيء، يا من هو فوق كل شيء، يا من هو عالم بكل شيء، يا من هو قادر على كل شيء، يا من هو يبقى ويفنى كل شيء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث،
خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا مهيمن يا مكون يا ملقن يا مبين يا مؤمن يا ممكن يا مزين يا مؤلن يا مغسل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من هو في ملكه مقيم يا من هو في سلطانه قديم يا من هو في جلاله عظيم يا من هو على عباده رحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو بمن عصاه حليم يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو في صنعه حكيم يا من هو في حكمته لطيف يا من هو في لطفه قدير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من لا يرجى إلا فضله يا من لا يسأل إلا عفوه يا من لا ينذر إلا بره يا من لا يخاف إلا عدله يا من لا يدوم إلا ملكه يا من لا سلطان إلا سلطانه يا من وسعت كل شيء رحمته يا من سبقت رحمته غضبه يا من أحاط بكل شيء علمه يا من ليس أحد مثله. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. در این دل شب تو دل نبازی منم فقیر و تو بی نیازی منم پریشان تو چاره سازی الهی الله یا فارج الهم یا کاشف الغم یا غافر الذنب یا قابل التوب یا خالق الخلق یا صادق الوعد یا موفی العهد یا عالم السر یا فالق الحق یا رازق الانام. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا وفي يا غني يا مليك يا حفي يا رقي يا ذكي يا بديع يا قوي يا ولي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من أظهر الجميل يا من ستر الغبي يا من لم يؤاخذ
الصائد بالجريرة يا من لم يهتك السيد يا أديم الأب يا حسن التجاوب يا باسط المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا النعمة السابقة يا ذا الرحمة الواسعة يا ذا المنة السابقة يا ذا الحكمة البالغة يا ذا القدرة الكاملة يا ذا الحجة القاطعة يا ذا الكرامة الظاهرة يا ذا العزة الدائمة يا ذا القوة المتينة يا ذا العظمة المنيئة سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا بديع السماوات يا جاعل الظلمات يا راحم الأبرار يا مقيل العثرات يا ساتر العورات يا محيي الأموات يا منزل الآيات يا مضاعف الحسنات يا ماهي السيئات يا شديد النقمات سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر يا مدبر يا مطهر يا منور يا ميسر يا مبشر يا منذر يا مقدم يا مؤخر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب به این فراز که مرسی خیلی دوست دارن خودشونو کنار بیت الله الحرام ببینن اونا که آرزو دارن شب بگیرن خدایا تو را قسمت می‌دهیم به آقا امیرالمؤمنین سفر بیت الله الحرام رو نصیب و روزی همه اونهایی که عاشق هستن عاشق این سفر میخوان بیان اونجا کنار بیت الله الحرام خودشون در اون سرزمین وحی ببینن خدایا قسمت و روزی همه این سفر رو بفرما یا رب البیت الحرام یا رب الشهر الحرام یا رب البلد الحرام یا رب الركن والمقام یا رب المشعر الحرام یا رب المسجد الحرام یا رب الهل والحرام یا رب النور والظلام یا رب التحیة والسلام یا رب القدرة في الأنام سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا أحكم الحاكمين يا أعدل العادلين يا أصدق الصادقين يا أطهر الطاهرين
يا أحسن الخالقين يا أسرع الحاسبين يا أسمع السامعين يا أبصر الناظرين يا أشفع الشافعين يا أكرم الأكرمين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا عماد من لا عماد له يا سند من لا سند له يا ذخر من لا ذخر له يا هرز من لا هرز له يا غياث من لا غياث له يا فخر من لا فخر له يا عز من لا عز له يا معين من لا معين له يا أنيس من لا أنيس له يا أمان من لا أمان له سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا عاصم يا غائب يا دائم يا راغب يا سالم يا راكب يا عالم يا قاسم يا قابض يا باسم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب خدای منم که عمری تباه دارم منم که روی سیاه دارم شب مناجات خدای منم که عمری تباه دارم منم که روی سیاه دارم به قدر کوهی گناه دارم به قدر کوهی اومدن چه کنن الهی العف الهی العف یا عاصم من استعصم یا راحم من استرحم یا غافر من استغفر یا ناصر من استنصر یا حافظ من استحفظ یا مکرم من استکرم یا مرشد من استرشد یا صریخ من استصرخ یا معین من استعان یا مغیث من استغاث سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب خدایا تو را قسمت میدم به آبروی امیرالمؤمنین همه ما را امشب مورد رحمت خودت قرار یا عزیز لا یضام یا لطیف لا یرام یا قیوم لا ینام یا دائم لا یفوت یا حی لا یموت یا ملک لا یزول یا باقی لا یفنا یا عالم لا یجهل یا صمد لا یتم یا قوی لا یضعف سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا
من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا أحد يا واحد يا شاهد يا ماجد يا حامد يا راشد يا باعث يا وارث يا ضار يا نافع. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا أعظم من كل عظيم يا أكرم من كل كريم يا أرحم من كل رحيم يا أعلم من كل عليم يا أحكم من كل حكيم يا أقدم من كل قديم يا أكبر من كل كبير يا ألطف من كل لطيف يا أجل من كل جليل يا أعز من كل عزيز. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا كريم السف يا عظيم المن يا كثير الخير يا قديم الفضل يا دائم اللطف يا لطيف السون يا منفس الكرب يا كاشف الضر يا مالك الملك يا قاضي الحق يا من هو في عهده وفي يا من هو في وفائه قوي يا من هو في قوته علي يا من هو في علوه غريب يا من هو في قربه لطيف يا من هو في لطفه شريف يا من هو في شرفه عزيز يا من هو في عزه عظيم يا من هو في عظمته مجيد يا من هو في مجده حميد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا هادي يا داعي يا غادي يا راضي يا علي يا باغي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من كل شيء خاضع له يا من كل شيء خاشع له يا من كل شيء كائن له يا من كل شيء موجود به يا من كل شيء منيب إليه يا من كل شيء خائف منه يا من كل شيء قائم به يا من كل شيء صائر إليه يا من كل شيء يسبح بحمده يا من كل شيء هالك إلا وجهه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب.
يا من لا مفر إلا إليه، يا من لا مفزع إلا إليه، يا من لا مقصد إلا إليه، يا من لا منجا منه إلا إليه، يا من لا يرغب إلا إليه، يا من لا حول ولا قوة إلا به، يا من لا يستعان إلا به، يا من لا يتوكل إلا عليه، يا من لا يرجى إلا هو، يا من لا يعبد إلا هو. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا خير المرهوبين، يا خير المرغوبين، يا خير المطلوبين، يا خير المسؤولين، يا خير المقصودين، يا خير المذكورين، يا خير المشكورين، يا خير المحبوبين، يا خير المدعوين، يا خير المستانسين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. به روز محشر ضرور سیاهی، تمام عضوم دهد گواهی، موقعی که دیگه مهر میزنند این لبها، اعضا و جوارح به سخن میاد. خدا رحمم کن به روز محشر زرو سیاهی، تمام عضوم دهد گواه. به جز تو نبود مرا پناهی، به جز تو نبود مرا پناهی. کیه دامن و نجاتم بده؟ ببین علی چی میگه در فرازی از دعای کمک میخونیم. الهی و ربی من لی غیرو، به جز تو نبود مرا پناهی. الهی الله، الهی الله، الهی اللهم انی اسألک باسمك یا غافر یا ساتر یا قادر یا قادر یا فاتر یا کاسر یا جابر یا ذاکر یا نادر یا ناصر. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من خلق فسوى، يا من قدر فهدى، يا من يكشف البلوى، يا من يسمع النجوى، يا من ينقذ الغرقى، يا من ينجي الهلكى، يا من يشفي المرضى، يا من أضحك وأبكى، يا من أمات وأحيا، يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث،
خلصنا من النار يا رب. يا من في البر والبحر سبيل، يا من في الآفاق آيات، يا من في الآيات برهان، يا من في الممات قدرة، يا من في القبور عبرة، يا من في القيامة ملك، يا من في الحساب عيبة، يا من في الميزان قضاء، يا من في الجنة ثواب، يا من في النار عقاب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من إليه يهرب الخائفون، يا من إليه يفزع المذنبون، يا من إليه يقصد المنيبون، يا من إليه يرغب الزاهدون، يا من إليه يلجأ المتعيرون، يا من به يستأنس المريدون، يا من به يفتخر المحبون، يا من في أفه يطمع الخاطئون، يا من إليه يسكن الموقنون، يا من عليه يتوكل المتوكلون. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا غريب يا رقيب يا حسيب يا مهيب يا مصيب يا مجيب يا خبير يا بصير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا أقرب من كل قريب يا أحب من كل حبيب يا أبصر من كل بصير يا أخبر من كل خبير يا أشرف من كل شريف يا أرفع من كل رفيع يا أغوى من كل قبيل يا أغنى من كل غني يا أجود من كل جواد يا أرأف من كل رؤوف. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا غالبا غير مغلوب يا صانعا غير مسلوب يا خالقا غير مخلوق يا مالكا غير مملوك يا قاهرا غير مقهور يا رافعا غير مرفوع يا حافظا غير محفوظ يا ناصرا غير منصور يا شاهدا غير غائب يا غريبا غير بعيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا نور النور يا منور النور يا خالق النور يا مدبر النور يا مقدر النور يا نور كل نور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور
نور يا نورا ليس كمثله النور سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من أتاه شريف يا من فعله لطيف يا من لطفه مقيم يا من إحسانه قديم يا من قوله حق يا من بعده سر يا من عفوه فات يا من عذابه آت يا من ذكره هول يا من فضله أمين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل يا مفسر يا مبدل يا مضلل يا منزل يا منبل يا مفضل يا مجزل يا ممهل يا مجمل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب تو هم کریمی خدای من تو هم کریمی تو هم مجیری چه می شود تو بپذیری گناه ما را ندیده گیری گناه ما را ندیده گیری الهی یا من یرا ولا یرا یا من یخلق ولا یخلق یا من یهدی ولا یهدا یا من یحیی ولا یحیی یا من یسأل ولا یسأل یا من یطعم ولا یطعم یا من یجیر ولا یجار علیه یا من یغنی ولا یغضى علیه یا من یحکم ولا یحکم علیه یا من لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا نعم الحسين يا نعم الطبيب يا نعم الرقيب يا نعم الغريب يا نعم المجيب يا نعم الحبيب يا نعم الكفيل يا نعم الوكيل يا نعم المولى يا نعم النصير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا سرور العارفين يا منى المحبين يا أنيس المريدين يا حبيب التوابين يا رازق المقلين يا رجاء المذنبين يا قرة عين العابدين يا منفسا عن المكروبين يا مفرج عن المغمومين يا إله الأولين والآخرين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث
خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا مغيثنا يا حبيبنا يا طبيبنا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا رب النبيين والأبرار يا رب الصديقين والأخيار يا رب الجنة والنار يا رب الصغار والكبار يا رب الحبوب والثمار يا رب الأنهار والأشجار يا رب السهار والغفار يا رب البراري والبحار يا رب الليل والنهار يا رب الأعلام والأسرار. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من نفذ في كل شيء أمره يا من لحق بكل شيء علمه يا من بلغت إلى كل شيء قدرته يا من لا تحصي العباد نعمه يا من لا تبلغ الخلائق شكره يا من لا تدرك الأفهام جلاله يا من لا تنال الأوهام كنها يا من العظمة والكبرياء رداء يا من لا ترد العباد قضاء يا من لا ملك إلا ملكه يا من لا عطاء إلا عطاؤه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من له المثل الأعلى يا من له الصفات العليا يا من له الآخرة والأولى يا من له الجنة المأوى يا من له الآيات الكبرى يا من له الأسماء الحسنى يا من له الحكم والقضاء يا من له الهواء والفضاء يا من له العرش والثرى يا من له السماوات العلى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا عفو يا غفور يا صبور يا شكور يا رؤوف يا عطوف يا مسؤول يا ودود يا صبوح يا قدوس. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب.
یا من فی السماء عظمته یا من فی الارض آیاته یا من فی کل شیء دلائله یا من فی البحار عجائبه یا من فی الجبال خزائنه یا من یبدأ الخلق ثم یعیده یا من الیه یرجع الامر کله یا من اظهر في كل شيء لطفا يا من أحسن كل شيء خلقا يا من تصرف في الخلائق قدرته سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا حبيب من لا حبيب له يا طبيب من لا طبيب له يا مجيب من لا مجيب له يا شفيق من لا شفيق له يا رفيق من لا رفيق له يا مغيث من لا مغيث له يا دليل من لا دليل له يا أنيس من لا أنيس له يا راحم من لا راحم له يا صاحب من لا صاحب له سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب زبار عصیان قدم خمیده زمین کنم گل به اشک دیده خدای من ببین که کارم کجا رسیده تا بیام در خونه تو ناله سر بدم دست گداییمو به سوی تو بردارم فریاد بزنم الهی علم یا کافی من استکفا یا عادی من استهدا یا کالع من استکلا یا راعی من استرا یا شافی من استشفا یا قاضی من استغضا یا مغنی من استغنا یا موفی من استغفا یا مقوی من استقوا یا ولی من استولا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا خالق يا رازق يا ناطق يا صادق يا فالق يا فارق يا فاتق يا راتب يا سابق يا سابق سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من يقلب الليل والنهار يا من جعل الظلمات والأنوار يا من خلق الظل والحرور يا من سخر الشمس والقمر يا من قدر الخير والشر يا من خلق الموت والحياة يا من له الخلق والأمر يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من ليس له شريك في الملك يا من لم يكن له ولي من الذل سبحانك يا لا إله إلا أنت
الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من يعلم مراد المريدين، يا من يعلم ضمير الصامتين، يا من يسمع أنين الواهمين، يا من يرى بكاء الخائفين، يا من يملك حوائج السائلين، يا من يقبل عذر التائبين، يا من لا يصلح عمل المفسدين، يا من لا يضيع أجر المحسنين، يا من لا يبعد عن قلوب العارفين، يا أجود الأجودين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا دائم البقاء، يا سامع الدعاء، يا واسع العطاء، يا غافر الخطا، يا بديع السماء، يا حسن البلاء، يا جميل الثناء، يا قديم الثناء، يا كثير الوفاء، يا شريف الجزاء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا ستار يا غفار يا قهار يا جبار يا صبار يا بار يا مختار يا فتاح يا نفاه يا مرتاح. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من خلقني وسواني، يا من رزقني ورباني، يا من أطعمني وسقاني، يا من قربني وأدناني، يا من عصمني وكفاني، يا من عافظني وكراني، يا من أعزني وأغناني، يا من وفقني وهداني، يا من آنسني وآواني، يا من أماتني وأحياني. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من يحب الحق بكلماته، يا من يقبل توبة عباده، يا من يهول بين المرء وقلبه، يا من لا تنفع الشفاعة إلا بإذنه، يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيله، يا من لا معقب لحكمه، يا من لا راد لقضائه، يا من انقاد كل شيء لأمره، يا من السماوات مطويات بيمينه، يا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من جعل الأرض مهادا،
يا من جعل الجبال أوتادا يا من جعل الشمس سراجا يا من جعل القمر نورا يا من جعل الليل لباسا يا من جعل النهار معاشا يا من جعل النوم سباتا يا من جعل السماء بناء يا من جعل الأشياء أزواجا يا من جعل النار مرصادا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا سميع يا شفيع يا رفيع يا مني يا سريع يا بديع يا كبير يا قدير يا خبير يا مجير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب خسته دل آمدم روی سیاهی دارم خدای من کمر خم شده از بار گناهی دارم بس که اندوه گرفته است دلم را یارم در حریمت بنگر ناله و آهی دارم الهی يا حيا قبل كل هاي يا حيا بعد كل هاي يا حي الذي ليس كمثله هاي يا حي الذي لا يشاركه هاي يا حي الذي لا يحتاج إلى هاي يا حي الذي يميت كل هاي يا حي الذي يرزق كل هاي يا حيا لم يرث الحياة من هاي يا حي الذي يحيي الموتى يا حي يا قيوم لا تأخذه سنة ولا نوم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من له ذكر لا ينسى يا من له نور لا يطفى يا من له نعم لا تعد يا من له ملك لا يزول يا من له ثناء لا يحصى يا من له جلال لا يكيف يا من له كمال لا يدرك يا من له قضاء لا يرد يا من له صفات لا تبدل يا من له نعوت لا تغير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا رب العالمين يا مالك يوم الدين يا غاية الطالبين يا دهر اللاجين يا مدرك الهاربين
يا من يحب الصابرين يا من يحب التوابين يا من يحب المتطهرين يا من يحب المحسنين يا من هو أعلم بالمهتدين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا شفيق يا رفيق يا حفيظ يا معين يا مقيت يا مقيس يا معز يا مذل يا مبدئ يا معيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو أحد بلا ند يا من هو فرد بلا ند يا من هو صمد بلا يا من هو بتر بلا كاي يا من هو قادم بلا يا من هو رب بلا وزير يا من هو عزيز بلا ذل يا من هو غني بلا فقر يا من هو ملك بلا يا من هو موصوف بلا شبيه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من ذكره شرف للذاكرين يا من شكره فوز للشاكرين يا من حمده عز للحامدين يا من طاعته نجاة للمطيعين يا من بابه مفتوح للطالبين يا من سبيله واضح للمنيبين يا من آياته برهان للناظرين يا من كتابه تذكرة للمتقين يا من رزقه أموم للتائين والعاصين يا من رحمته قريب من المحسنين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من تبارك اسمه يا من تعالى جده يا من لا إله غيره يا من جل ثناؤه يا من تقدس اسمه يا من يدوم بقاؤه يا من العظمة بهاؤه يا من الكبرياء رداؤه يا من لا تحصى له يا من لا تعد نعماؤه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا معين يا أمين يا مبين يا متين يا مكين يا رشيد يا حميد يا مجيد يا شديد يا شهيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب
يا ذا العرش المجيد يا ذا الغوث السديد يا ذا الفعل الرشيد يا ذا البطش الشديد يا ذا الوعد والوعيد يا من هو الولي الحميد يا من هو فعال لما يريد يا من هو قريب غير بعيد يا من هو على كل شيء شهيد يا من هو ليس عبد الله للعبيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لا شريك له ولا وزير يا من لا شبيه له ولا نظير يا خالق الشمس والقمر المنير يا مغني البائس الفقير يا رازق الطفل الصغير يا راحم الشيخ الكبير يا جابر العظم الكثير يا عصمة الخائف المستجير يا من هو بعباده خبير بصير يا من هو على كل شيء قدير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرم يا خالق اللوح والقلم يا بارئ الذر والنسب يا ذا البأس والنقم يا ملهم العرب والعجم يا كاشف الفر والألم يا عالم السر والهمم يا رب البيت والحرم يا من خلق الأشياء من العدم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا فاعل يا جاعل يا قابل يا كامل يا فاصل يا واصل يا عادل يا غالب يا طالب يا ظاهر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من أنعم بتوله يا من أكرم بجوده يا من جاد بلطفه يا من تأزز بقدرته يا من قدر بحكمته يا من حكم بتدبيره يا من دبر بعلمه يا من تجاوز بعلمه يا من دنا في علوه يا من علا في دنوه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من يخلق ما يشاء يا من يفعل ما يشاء يا من يهدي من يشاء يا من يضل من يشاء يا من يعذب من يشاء يا من يغفر لمن يشاء يا من يعز من يشاء يا من يذل من يشاء يا من يصبر في الأرحام ما يشاء يا من يختص برحمته من يشاء سبحانك يا لا إله إلا أنت
الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، يا من جعل لكل شيء قدرا، يا من لا يشرك في حكمه أحدا، يا من جعل الملائكة رسلا، يا من جعل في السماء بروجا، يا من جعل الأرض قرارا، يا من خلق من الماء بشرا، يا من جعل لكل شيء أمدا، يا من أحاط بكل شيء علما، يا من أحصى كل شيء عددا. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا أول يا آخر، يا ظاهر يا باطن، يا بر يا حق، يا فرد يا بر، يا صمد يا سرمد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا خير معروف ورب، يا أفضل معبود وبر، يا أجل مشكور شكر، يا أعز مذكور ذكر، يا أعلى محمود ومد، يا أقدم موجود طلب، يا أرفع موصوف غسل، يا أكبر مقصود غسل، يا أكرم مسؤول سؤال، يا أشرف محبوب أولاد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا حبيب الباقين، يا سيد المتوكلين، يا هادي المذلين، يا ولي المؤمنين، يا أنيس الذاكرين، يا مبدأ الملهوفين، يا منجي الصادقين، يا أقدر القادرين، يا أعلم العالمين، يا إله الخلق أجمعين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من ألا فقهر، يا من ملك فغدر، يا من بتنا فخبر، يا من عبد فشكر، يا من عصي فغفر، يا من لا تهفي الفكر، يا من لا يدرك بالبصر، يا من لا يخفى عليه أثر، يا رازق البشر، يا مقدر كل قدر. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ يا بارئ، يا ضارع يا باذخ، يا فارج يا فاتح، يا كاشف يا ضامن، يا آمر يا ناهي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب.
يا من لا يعلم الغيب إلا هو، يا من لا يصرف السوء إلا هو، يا من لا يخلق الخلق إلا هو، يا من لا يغفر الذنب إلا هو، يا من لا يتم النعمة إلا هو، يا من لا يغلب القلوب إلا هو، يا من لا يدبر الأمر إلا هو، يا من لا ينزل الغيث إلا هو، يا من لا يبسط الرزق إلا هو، يا من لا يحيي الموتى إلا هو. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا معين الضعفاء، يا صاحب الغرباء، يا ناصر الأولياء، يا غائر الأرضاء، يا رافع السماء، يا أنيس الأسفياء، يا أبيب الأتقياء، يا كنز الفقراء، يا إله الأغنياء، يا أكرم الكرماء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا كافيا من كل شيء، يا قائما على كل شيء، يا من لا يشبه شيء، يا من لا يزيد في ملكه شيء، يا من لا يخفى عليه شيء، يا من لا ينقص من خزائنه شيء، يا من ليس كمثله شيء، يا من لا يغضب عن علمه شيء، يا من هو خبير بكل شيء، يا من وسعت رحمته كل شيء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مكرم يا مطعم يا منعم يا موتي يا مغني يا مغني يا مفني يا محيي يا مرضي يا منجي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا أول كل شيء وآخره، يا إله كل شيء ومليكه، يا رب كل شيء وصانه، يا بارئ كل شيء وخالقه، يا قابض كل شيء وباسطه، يا مبدئ كل شيء ومعيده، يا منشأ كل شيء ومقدره، يا مكون كل شيء ومؤمله، يا محيي كل شيء ومميته، يا خالق كل شيء وبارسه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا خير ذاكر ومسكور، يا خير شاكر ومشكور، يا خير آمد ومحمود، يا خير شاهد ومشهود، يا خير داعٍ ومدعو، يا خير مجيب ومجاب، يا خير مونس وأنيس،
يا خير صاحب وجليس يا خير مقصود ومطلوب يا خير حبيب ومحبوب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو لمن دعاه مجيب يا من هو لمن أطاعه حبيب يا من هو إلى من أحبه قريب يا من هو بمن استحفظه رقيب يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو بمن أساء عليم يا من هو في عظمته رهيب يا من هو في حكمته عظيم يا من هو في إحسانه قدير يا من هو بمن أراده أليم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مسبب يا مرقب يا مغلب يا مؤدب يا مرتب يا مخوف يا مؤذر يا مذكر يا مسخر يا مغير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من علمه صادق يا من بعده صادق يا من لطفه ظاهر يا من أمره قالب يا من كتابه محكم يا من غضاؤه قائم يا من قرآنه مجيد يا من ملكه قدير يا من فضله عميم يا من عرشه عظيم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لا يشغله سون أنساب يا من لا يمنعه فعل أنفاق يا من لا يلهي قول أنغاو يا من لا يغلطه سؤال عن سؤال يا من لا يحجبه شيء عن شيء يا من لا يضربه إلهاه الملحي يا من هو غاية مراد المريدين يا من هو منتهى همم العارفين يا من هو منتهى طلب الطالبين يا من لا يخفى عليه ذرة في العالمين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب رسیدیم به آخرین فراز دعای جوشن کبیر انشالله که بازم خدا رو توان بده عمری بده شبهای قدر دیگری هم درک کنه. خدایا تو ماه مبارک رمضان و شب قدر رو آخرین شب قدر عمر ما قرار مده. یا حلیما لا یعجب یا جوادا لا یبخل یا صادقا لا یخلف یا وهابا لا یمن یا قاهرا لا یغلب یا عظیما لا یوسف یا عدلا لا یهین یا غنیا لا يفتمر يا
يصبر يا حافظ الله يغفر سبحانك يا لا إله إلا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغاث خلصنا من النار يا رب اللهم صل على محمد وآل محمد